جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها. راني انا سي منصف المرزوقي ما عنديش كراهية ليه وما عنديش مشكلة معاه شخصيا، يعني هو منافسني بالطبيعة، وماذا بيا انا نتعدى وما يتعداش. وظهر فيه هو فرض فكره، ولكن انا لو كان ما نتعداش نقبل النتيجه. justement باش نجيك للنقطة هذه، ما نظنش. اذا كان ما تتعداش سي الباجي ويكون المنصف المرزوقي رئيس للجمهوريه، نبعث له التهاني. يكون التعامل؟ نبعث له التهاني. جوهرة FM، جوهرة FM، الدنيا وما فيها.